سلام دعني هابلنا خبركم تخاطاتلتي لسان تجارو زيناتنا يزيلات حيزنا مسئنا لنا فلما كنا عند ديار استاتهم سراويت فيدرال ناب تجراي كزمت كم استعزازة تحبيرو حلفت تجراي بفيدرال كم استأجروا نأسر تأزاز كم زوج ألا منطقة جليس شعبيان حيل تطفانن أخصم من محازق الكيدان كم زأسروا تحبيرو مسير تراخينا أحد إر مع التدس أوا كم زق أزأسروا حد جنرال تجراي جليس زبرون كالتنا لونا حجر ما نبز زرام فلما كن شانلنا سبسكرايب مدلوتنا دم لايك شيرن بمقاربة تسبيحونو سناي مكتت سراويت فيدرال ناب تجراي كزمت كم استعزازة تحبيرو كاف الفلاتنا استرخب حبريتا كم زحبرو سراويت تجراي بزوس رزال سجومتي بيروتاتن تكالات ميقوزازر كم زلو تحبيرو أمونجو جل حواحتن كجل كيتا توردان زلو كبيد نحنا بكبيد برات من مزاز كبصحتا وحيلو انت زي تجمتوكا حججن من نجارو زحزن كونتات كم استفترا زرخونا يحبريتا يرد بدكتور دبرس ينزمرح جل حواحت برات ناب من العلق تبصح زخالتنا شعبية حجست أمامين أيا كبلو مهرات جليس أتام مهرات وسيهم كم زجلس وأنا على ما شعبية أب تجري استود بحيلين كي هلا مقبارا تجري المدخان من سلازغنا شعبية أمين كاس جبر زخان يكون من قصاص كل يبلن قبلان تنكي أتام مرات أب مود أتذهب وحساب كم زحب رح واحد من الشعبية خوينا أنصار فيدرال منغستي كينات انتخافيتان كلن كتماتات تكالات تجري بدرون أبي أحمد كعنوا مخانات تنكي سلازدما من الشعبية خوين كأنصار فيدرال منغستي أورنات مخفات كحساب زي جبان حزب تجري كتأف زخل حدقني حسابن حزب تجري كتف زخر حدقني حسابا كم زخنا حبيرم إذا كم زيلون هالو أبي أحمد بمكانيزر سراويتو ناب تجري نخاطو كم زعزازة جليس كاب تجري استرخب حبريتا كم زحبرون سراويت تجري استفلا عليها كتمات تجري نجزاوي من محدار زنبرة بيرونات وصاصرا محتم جزاوي من محدار تجري نحدقن كم زركب نتصبصب يركب أتي أوبريشن دما سراويت تجري حيل أستا تجري بحبار تنابيبهم يفصموا كم زلوا زرخونا يحبريتا يرد سلازد ما جيتا توردا زكلا خل حيلين زي بلو كم زقارين زخنا يخون حيلي تجري أبغني حوحات كم استسلف أنت فليت نزي سعود ما جيتا توردا سراويت فيدرال ناف تجري كأتن حقك خبرن بزقربة متسوعتها مسرت أبي أحمد سراويت ناف تجري كأت كم زعزتها جليس أتي كفلات أراس كيلو استرخاء حبريتا وسيها كم زجلس ما كان يزيد حيل فيدرال لو ناف تجري قاعس كم زلة حبير أبزو قديت تنازهابو وتدروليك أو أنت كم زجلس وتجري متخامن مكفافة زبلت المشعبيان بوع البريتوريا مخنيات تقاريس وكان تسأنحن كل تيام جوجلتها تجري بزخفة وبر شعبيات المنا معوات أف بس إحنا كم زلة جليس أتم وتهدروليك أو أنت وسخهم كم زجلس أو عسرت زخان أولاد رحنا ناتي إرترانا وعد جراتن قالت كتمات تجرين كم زاتون سرحهم كم زجمرون حبير سلازد ما شعبيان فتاوى حوحات مسيلون حوحات أبغن الله خلنا بلا تجري من دخامن من بتتانن زبلت الميع وت كم زلون دا تجلس حالفت تجري بفيدرال كم استأجروا نأسر تأزاز كم زوج ألا وانت حبيرو كفر فلاتنا نسترخب حبريتا كم زحبر مرحت حوحات مرحت جزيوي من محدار تجري بأبي أحمد ناب أديس أبا كم استسوعتها جليس بدكتور دبرز أنا تمرح بوجل حوحات بجيتا شردات تمرح بوجل جيتا شردا ناب أديس أبا زمرح نأخيوا تدليهم اللهم بزبل كم زخنا زرخونا يحبريتا يرد نزي سعود ما جيتا شردا كم أديس أبا هلوي كنا تجري ملكيت مجلس كم ذهبن أتذهبوا مجلس ما دقفت حوحات كم زناد دندا تجلس إيرك كاب تجري استرخب حبريتا كم زحبرو وتم دقفت جزاوي من محدار تجري كم زخون زفلتوا برو العلوت حلفتون دقفت حوحات كم زخون وتفلي جنرال ود وردا أبو العلي جنرال ود وردا أب جزاوي من محدار تجري مكتل بريزدانت كوينو يسرح كم زلز فلت نتخون حججن وقعوا بزخنا من قد نجيتا شردان وحورن كم زت ألمان مفلات تخايلو جنرال ود وردا بزهبوا مجلسين بالعلي كالي منجستي سلزلونات منجستي تأزاز إياه كم زبلت حبي جنرال ود وردا كالي منجستي إلون زصوع نبدوكتور دبرس إن تمرح وجل حوحات كم زخانة تنتجلس سلازدما جنرال ود وردا مكتل بريزدانت جزاوي من محدار تجري خوينون حلون جزاوي من محدار ألمان مرحي كم زخانة ميدياتات الناس أو أي ركبة بتمساسال من قدي تجري لوطي يدلي أيوم أتلوط أدما من إسي يمرح يوم بزبل نججروز فلت جنرال دقاف جزاوي من محدار أيوم يبهار كوانت أنا برح الججن أتي أود علم محدار جيتا شوردا ذكر زلون كل في بيروتات الناس بركة محتمنا من الأوبريشن السبل على خويني مرحة كم زلتها جديد جنرال مديد بأبي أحمد نو أديس أبا تسويعون نتمس أوعتها كم زنس أبو زفلتي حج استرخب حبريتها كم زجلسون حرفت تجري بفيدرال كم استأجرون نأسر تأزاز كم زوج الله من تحبيرون كفر فلاتنا استرخب حبريتها كم زجلس جيتا شوردا استفلا ليه بوليتيكو مرحتن وتدرو مرحتن
ናይ እገዳን እስራትን ትእዛዝ ይህብ ከም ዘሎ ይፍለጥ ይኹን እምበር ደገፍቲ ሕወሓት ዝኾኑ ዝተፈላለዩ ኣካላትን መራሕቲ ሕወሓትን እቲ እገዳ ዝካየድ ዘሎ ብኣብይ ኣሕመድ ከም ዝኾነ እናገለጸ ይርከብ። ስለዚ ድማ ጌታቸው ረዳ ብፌደራል ዝተኣዘዘ ትእዛዝ ብማሕተሙ ገይሩ ምውፃእ እምበር እቲ ዋና ናይ እገዳ ትእዛዝ ዝህብ ዘሎ ፌደራል መንግስቲ ከም ዝኾነ እንዳተገለጸ ይኹን እምበር እቲ እገዳ ጌታቸው ረዳ በዓል ድዩ ትእዛዝ ዘመሓላልፍ ዘሎ ወይስ ብፌደራል ተኣዚዙ እዩ ዝብል ግን ዛጊድ ንጹር መልሲ ከም ዘይተረኸበ ተፈሊጡ ምስ ኤርትራ ኮይኖም ኣብ ሓፂር መዓልቲ ኣዲስ ኣበባ ከም ዝቆጻጸሩ ሓደ ጀነራል ትግራይ ገሊጹ ኣብዚ ሕጂ ሰዓት ፖለቲካ ትግራይ ካብ መዓልትና መዓልቲ ተበላሽላ ድማ ኣዘዝቲ ሰራዊት ኣብ ልዕሊ ግዝያዊ ምምሕዳር ትግራይ ስጉምቲ ጀሚሩ ኣላ እቲ ስጉምቲ ድማ ብቢሮ ጸጥታ ትግራይ ዝምራሕ ዘሎ ጀነራል ፍስሐ ማንጁስ ዝምራሕ ዘሎ ኮይኑ ካብ ፕሬዝዳንት ጀሚሩ ኩሉ ኣመራርሓ ግዝያዊ ምምሕዳር ትግራይ ብትሕቲ ቁጽጽር ከኣቱ ተጸዊዑ ኣላ ይኹን እምበር እቶም ግዝያዊ ምምሕዳር ትግራይ ዝመርሑ ዘለዉ ኣካላት መብዛሕትኦም ኣዲስ ኣበባ ወፂኦም ኣሎ ብወገን እቶም ጀነራላት ግን ከም በዓል ጌታቸው ረዳን ካልኦት ኣመራርሓን ኣብ ትሕቲ ቁጽጽር ንኽውዕል ስልጣን ከም ዘለዎን ክገልጽ ክወፁ እንተደልዮም ኣብ ኤርፖርት ንኽሕዘዎም ንኽተሓባበርዎም ዝገልጽ ደብዳቤ ናብ ሰክሬት ሓለፍቲ ኣብ ትግራይ ዝርከባ ኤርፖርታት ሂቦም ከም ዘለዉ ይግለጻል ከም ዝፍለጥ ቀድሚ ሕጂ እውን ዓልዋይ ኣዛዚ ሰራዊት ትግራይ ዝኾነ ጀነራል ወድን ቤተይ ሓይልታት ምክልኻል ትግራይ ዕጥቂ ከም ዘይፈትሑ ገሊጹ መንባር ይዝከር እዩ ብዛዕባ ሰራዊት ኣብዚ ሕጂ ሰዓት ኣደራደርቲ ኣካላት ዋና ዓላምኦም ገይሮም ሰራዊት ትግራይ ዕጥቂ ንምፍታሕ ምንቅስቓስ ምጅማሮም ተሓቢሩ እዩ እዚ ምንቅስቓስ ድማ ብዝተፈላለዩ ኣካላት ትግራይ ተቃውሞ ዝገጥሞ ዘሎ ኮይኑ ከም በዓል ጀነራል ወድን ቤት ብግልጽ ናብ ሚድያ ወፂኡ ተቃዊሞዎ ምህላኡ ተሓቢሩ ላዕላውነት መሬትና ምስ ተመለሰልና ኢና ዕጥቅና ንፈትሕ ክብል ድማ ወድን ቤተይ ምግላጽ ይዝከር ትግራይ ብዝተፈላለዩ ሓይልታት ፈተነታት ምጥቃዕቲ ይግበረልና ኣብ ዘለሎ ኣብዚ ሕጂ ሰዓት ሓይልታት ምክልኻል ትግራይ ዕጥቂ ንምፍታሕ ምንቅስቓስ ከም ዝተጀመረ እንዳተገለጸ ይርከብ እዚ ብኣብይ ኣሕመድ ዝተጀመረ ምንቅስቓስ ድማ ንኣደራደርቲ ኣካላት ኣእሚኑ ከም ዝኾነ ይሕበር ኣሎ ኣብዚ ሕጂ ሰዓት ድማ ኣብይ ኣሕመድ ኣደራደርቲ ኣካላት ዝኾኑ ኣሜሪካን ሕብረት ኣፍሪካ ንትግራይ ኣብ ጸቕጢ ክእትውዋን ብኣብይ ኣሕመድ ይልመኖ ምህላዎም ዝረኸብናዮ ሓበሬታ ይረድእ እዚ ዝጀመርዎ ምንቅስቓስ ድማ ትግራይ ብዝተፈላለዩ ወራርቲ ሓይልታት ፈተነታት ምጥቃዕ ክኸፈተላን ምንቅስቓስ ኣብ ዝተጀመረሉን ኣብ ውሽጢ ፖለቲካ እቲ ሃገር ኢድ ናይ ወፃኢ ኣብ ዝበዝሐሉን ግዜ ምዃኑ ይሕበር ኣሎ ይኹን እምበር ብዝኽተሎ ዘሎ ፖሊሲ ምኽንያት እዚ ሃገር ኣብ ከቢድ ሕልኽልኽ ከም ዘእተዋ ግን ነዚ ኣሜሪካዊ ዲፕሎማሰኛታት ግልፂ ኮይኑሎም እዩ ኣብዚ ሕልኽልኽ ቀንዲ ስግኣት ገይሮም ዝወስድዎ ድማ ኣብ ኣምሓራን ኦሮምያን ዝካየድ ዘሎ ዕጥቃዊ ቃልሲ ዘይኮነስ እታ ሓመድ ልሒዝና ተሲእና ዝብሉ መራሕቲ ዘለውዋ ትግራይ እያ ካብ ባዶ ተበጊሳ ሃገር ዘንቀጥቀጠ ሰራዊት ዝሃነፀት ትግራይ ሎሚ እውን ቀንዲ ስግኣት ፌደራል መንግስቲ ተገይራ ኮይና ተወሲዳ ኣላ ዜናታት ናይ ዝዕለት ነዚኦም ይመስሉ ነይሮም ስለምክትታልኩም ነመስግን